الحمد لله وشكر، رمضان خلص وما حسينا لا بجوع ولا عطش، وباقي 4 ايام للعيد. هذا اجى مسحرشي، والله هو ما ضل شيء، ما ضل شيء من رمضان. خلينا نطلع عليه بكت الله قنعه. سحور سحور سحور. يا ابو محمد، خاطر الله، شو وقت تقعد؟ يلا حيهم. الله حي ابو محمد. العزيز الطيب، الله يبارك فيك، شلون الله صحة؟ كريم. مسوين شلون سحور؟ الا هبيط على تمن. محمد والعالم. دعوك العالم، تعال تتجوز، تعال تعال تعال، فصل ما تشوي، تعال جاي. ها خالي. تقول لي دقه يرحم والديك، 26 يوم ما مشوب، اريد هسه تشوف. ابو محمد، 26 يوم شو؟ اتفقنا على سحور. يا سحور، الله يعافيك، هسه سحرك هبيط موجود. حلو. دجاج موجود. حلو. دق دقه هسه هيك ماشي، ما اتحمل بعد. زين ابو محمد، ادق لك دقه كم دقيقتين ثلاثة واروح. شنو وين؟ ادق لك شوية. دقيقتين قلت لي مو؟ نعم ها. واذا بيها 50,000؟ للصبح. للصبح مو؟ الك. بعد والله أبو. لا رجعك شاب. أي، يا هو شباب. طالع. غير انا صار لي 26 يوم ما مشوف. محمد جواسم. يلا. تعال يا ولد. تعبت يا ابو محمد، صار لي ساعة ادق. شنو؟ صار لي ساعة ادق برا. والله هجم كوخك يا ولد. ابو محمد والله تعبت. يعني ما تمشينا النوم؟ لا والله ابو محمد، ما بهاي مجال. والله انت مو خوش عادي، جيب ال 50. يا خالي، يا 50. جيب ال 50 يا ولد. يا 50. 5 دقائق تشوف بس. اسمعك رنه واحدة من الواحدة. لا رنا ولا شيء، تعطيني 50. محمد. تعال. ماكو اتفاقية. تعال، شنو وياي يا ولاد؟ يلا، شنو هو الطبل مالتي؟ يلا. محمد وين؟ شيله محمد منه. وين؟ يلا. محمد. يا ولاد، قبل الديوانيه. ها يا ولد. على السريع، واكلوها بيض ودجاج شوي، ويا مش حياكم.